قناة أبو الورد تقدم. مطر علينا ريح يوسف يا الله. السلام عليكم، كيفكم شباب؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جينا نلعب بلعبة السيارة. اول شي شفتوا لي ال intro يلي بيهبل، والله العظيم بالفعل بيهبل ال intro. ال intro ان شاء الله راح يكون بكل فيديو لنا. هلا شوفوا لي هالتفحيطات والتشفيطات بهالسيارة. حاليا عم نجيب سيارة ان شاء الله يكون احدث من هاي السيارة اللي معي حاليا. راح نجيب سيارة بيكون افخم، راح نصور اجزاء بهاي اللعبة ان شاء الله. خلونا نخسر، يلا شباب ما في مشكلة نعيد. راح نجيب سيارة لامبرجيني يمكن حقها تقريبا 220 ألف، 222 ألف عملة، يعني عملة من هدول العملات. هلا بحط لكم إشارة عليهم، تمام؟ من العملات هدول اللي باللعبة داخل اللعبة. هلا هاي ال 95 شفتوها شباب، راح نشتريها ونصور لكم. هلا انا بس حبيت اجرب ال intro من تصميم شلون طلع مع الفيديو. بحبكم كتير يا شباب، لا تنسوني بدعمكم. تابعوني يوتيوب، يعني هون تابعوني، اشتركوا بالقناة، اعملوا subscribe، comment حلو مثلكم، like. تابعوني انستغرام وتابعوني تيك توك. okay شباب، تابعوني بجميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي انا بستخدمها. ما شاء الله عن هالسيارة، لا حد يصيبها بالعين والله تنصب. ان شاء الله يا شباب يكون الفيديو هذا عجبكم، وهلا بقول لكم سلام.